هاي اكو ثلاث ثيران، ثور احمر وابيض واسود. فهذا الاسد كل ما يجي ينقض عليه مفترسا يتونى تو يكسرنه ويرجع خايب، ما مفترس ولا واحد. اكثر من مرة الاسد صفن لها يردني، ما اجن من القوة، اجيهن بسياسة ونعل والديهن. راح يم الاحمر والابيض، قال لهم هذا الاسود كل الحيوانات اللي بالغابة خافن من عنده وحاسبات له حساب، ويقولن تخافن من هذا الاسود، ليش ما تصيرن وياي ونكتله ونخلصكن من عنده. عم ظلمتنا وسيطرت على الساحة. اثنين قال اني والله صدق احنا ليش ظلت وراه؟ قال يا الاسد علي فرسنا مات الاسود. ثاني يوم سيطر الاسد نشنش، ورا فترة رجع الاسد على اليمن على الاحمر، قال اقول لك هذا الابيض حلو هاي وقوي وكل بالغابة يركضن وراه وعيفاتك انت، ليش ما نصير انا وياك علي وتصير عضيد انت واني اكيد بيد تجيك القوة من عندي والدعم وما يحسبوا لك غير حساب. صفين قال له الله انا وياك. صار ويا الاسد على ابيض، راح الاسد انعلس، ورا فترة وجاء الاسد اجى على الاحمر، ها ابوي طقني جوع يا بعد بيتي. قال ايو شو نسوي هسه؟ قال اريد اكلك. قال شلون؟ وانا تحالف وانا سوى وانا اكيد بيد. قال ما يفيد، انت طلعت بربعك باكر عقبه مات الطبية، والله يوم لو يجي جدك ما يخلصك من عندي. طاح علي فرسه وراح. اتمنى توصل الفكرة للبعض، كل ما يريد يفسرها يفسرها، اذا ما تحالفتوا سوا عدوكم والله يشرب من دمكم. وتحياتي.